السلام عليكم اصدقائي احبابي متتبعي قناه شريفه مال غوصة فسيل. اليوم ان شاء الله راح نقدم لكم وصفه جد بسيطه وسهله كما تعودنا، الا وهي وصفه قلب اللوز او ما يعرف في بعض المناطق الشاميه او في بعض المناطق الهريسه الحلوه. توكلنا على الله. لهنايا عندنا تقريبا 900 غرام سميد تاعنا خشن، فيه القليل من الملح على اساس اي حاجه فيها سميد ولا فرينه لازمنا فيها الملح، وعندنا 300 غرام سكر. اهم حاجه نديروها انه نخلطوا مليح السكر مع السميد بالطريقه هذه، طريقه جد بسيطه، وكل خطوه راح نعطيكم سر من اسرار قلب اللوز او ما يعرف بالشاميه، في مناطق اخرى يقولوا له الهريسه الحلوه. هو عاده كما نقولوها من الحلويات تاع رمضان. هذه طريقه اللي نخلطوا بها السكر، يعني تعود حبه بحبه. لهنايا نزيد الزيت تاعي، نبداو من نظفوا الكاس على اساس راح يقعدوا فيها اكثر من 10 ملي. الزيت تاعي لهنايا هو ما يقارب 180 ملي. يعني نخدمو بسرعه، ماناش محتاجين باش نعجنوه ولا، هذه خدمته جد بسيطه. تقدروا تخدموا حتى بالباتور، سابقا قلت لكم تخدموا معت لكم لي بغا اللي نخدموا بهم هما هادو. نضيف لو بو تاعنا تاع الياغورت. ما تلاحظوا كل حاجه لازمنا نمسحوها باش ندو المعيار الكامل. كما تلاحظوا شوف نخدم غير بصباعي، لاني ما نحبش السميد تاعي كما نقولوا حنا يخلي هذاك العلق تاعو ويولي عجينه. وهذه الطريقه اللي نخدموا بها دوما، ما لازمش يتعجن. وهذا سر من اسرار انه ينجح، لانه كون يتعجن يولينا كيف الخبز ما عادش يجي مليح. نجو سر من الاسرار الاخرى ان نحطوا ما يقارب نص مغرف خميره تاع كاطو. هنا ما نحتاجوش باش يطلع، لكن نحتاجو انه يبقى مبتبت كما نقولوا حنا، ما يجيناش كله كتله واحده في بعضها. بالرغم من ان الياغورت فيه الخمائر، نقدروا نعوضوا الياغورت باللبن، ماشي اللبن اللي هو الحليب، نوع ما نقولوا حنا الحليب هذاك المرود، حليب الحامض. لهنا نبدو نزيدو في ماء الزهر تاعنا، ما نصبوش كل مره واحده على حسب ما يشرب. انا متعوده على السميد هذا نعرفو. طريقه كما تلاحظوا جد بسيطه وجد اقتصاديه بالنسبه لإله كبيره ما شاء الله كيشروه اقتصاديا ما يخرجش عليه. الورا ربة البيت من الاحسن ديروه هي. هنايا باش انايا جو ميتريز مون طرافاي، في حاله ما نكونوا رايحين نديرو هكا مش رايحين نديرو لداخل اللوز، ولو اني انا ناكد لكم كميه اللوز راح تكون بسيطه، يعني ماناش رايحين نحطوا كميه كبيره للدرجه. اقتصاديا راح نقسم الخليط تاعي لزوج بالطريقه هذه. نجيب لو بلاطو تاعي، نحط الكميه الاولى. كما تلاحظوا شوفوا نخدموا غير بصباعنا، ما نخدموش وهي صح وصفه جربوها مره راح تتبنوها كما يقولوها. كاين عده وصفات، لكن انا الوصفات المحببه عندي واللي نشوفها اسهل خاصه بالنسبه للمبتدئات هي هذه.
لانها ما تتطلبش وقت. كاينين وصفات اخرين وناجحين ما شاء الله، لكنهم دوما يتطلبوا وقت تاع الراحه. هذه ما لازم لهاش وقت الراحه، يعني نخدموها نطيبوها. لهنا نحاول اني نسوي سطح بالمغرف برك ما تلاحظوا، ما نحتاجش ما نضغطوش عليه ضغطه كبيره، يعني حاولوا برك انه نجيبوه مساحه تكون معدوله قد كما تلاحظوا. المغرف تحرك وحدها، ماناش محتاجين نزيدوا لها اي حاجه. في حاله ما تكونوش ما تميتريزيوهاش، يعني ما تعرفوش تخدموا بها، بلوها بالقليل من الماء. ولو اني ناكد لكم انكم ما تحتاجوش كما تلاحظوا. ماهيش اون تكنيك تاع انشاف ولا طريقه بسيطه. والهدف تاعنا انه نسووا السطح يكون كله قد بعضه. نتمنى ان الطريقه تكون واضحه لكم. لهنا انا رايحه باش ندير اللوز تاعي، تقدروا تعوضوه مكسرات اخرى. ما تلاحظوا لهنا عندي من 100 غرام رحيتو، خليت حتى فيه قطع نوعا ما كبيره يعني باش يبقى باين. نحطو هكا حاولوا ما ننسوش الحراف. هنا هذه لمسه تاع كما يقولوها لي بروفيسيونيل اللي يديروا قلب اللوز، هي لمسه الكاكاو. نحطوا كميه بسيطه، خلا انا تقريبا مغرف منبا، يعني قل على مغرف باش ناكد لكم بلي مش كميه كبيره. ربة البيت درك ما بقى لي غير نزيد الكميه هذيك اللي بقات. نحاول اني وانا نزيد فيها من الفوق نعدل هكا كما نقولوا حنا، نحلها هك باش من بعد تجيني ساهله باش نحطها قد كما لاحظتوا. ما خليناش العجينه ارتاحت، ما درنا والو. وقت الراحه تاعها هو الوقت اللي نشعلوا فيه الفوغ، يعني كي نكمل انا درك خدمتي ونسجيها كومبليتمون، نشعل الفوغ تاعي لو طون لي يسخن الفوغ، القلب اللوز تاعو قاعد يرتاح. وهذه هي الطريقه كما نقولوا السريعه اللي ليه. عاده كاين وصفات اخرين يخلوها ليله كامله. ونأكد لكم باش الوصفه هذه تاني تنجح، من بين اسرارها الشربات اللي هو لو سيرو اللي نسقوا به. سابقا هدرت لكم عليه، حطيت لكم الوصفه تاعو ولقيت فيها ديزلايك، حرت علاش. المهم لهنا نفس الطريقه نزيد نعدل بها السطح اللي من الفوق. مغرف تاعي لهنايا بالكاكاو مش مشكل. والطريقه بالمغرف خير من بيدينا، على اساس المغرف تمشي حتى في الزوايا. باغ ايدنا تكون شوي الهدف تاعنا باش نعدلو كما قلت لكم سابقا السطح نجيبوه كله في نيفو واحد، مستوى واحد. وهي طريقه كما نقول لكم صح تبان تاع بروفيسيونيل، بصح كنت تمشوا فيها ايدكم راح تعرفوا بلي طريقه بسيطه، ماشي حاجه اللي تتطلب خدمه تاع انشاف. ولا في بعض الاحيان نخافوا من دي تكنيك ونقولوا درك تفزل، ما هي انا ناكد لكم راهي جد بسيطه. هذه هي وصفه جد بسيطه، نتمنى تجربوها، تزيدوها الملف تاعكم تاع رمضان. لهنا ما بقى لي غير اني لاتوش كما يقولوا فينال اني نقسم. ولهنا ناكد لكم القسمان مانيش رايحه نقسم حتى نقيس لو فون تاعها، لا، كاني نرسم برك الحبات تاعي تاع قلب اللوز. يعني انا راح ندير بالطريقه هذه، نوصل حتى
نقسمها على زوج يعني باش يجينا القسمه حلوه. نقدروا نقسموا قل على هكا، ماشي با فورسيمون نقسموا كما هكا. عاده في هذه المرحله نزينوا باللوز، الكاوكاو، اي حاجه نحبوها، لكن انا مش راح نزين على اساس المكسرات اللي عندي بكل مقليه ديجا طايبه. كون نزيد نحطها لهنا راح تولي كربونيزي، الوغ نفضل انه يطيب كيما هك. في الاخر راح نزين باللوز هذا اللي عندي ديجا كما نقولوا حنايا مرحي. في هذه المرحله راح نخلي هكا لو بلاطو تاعي نغطيه، نحطه في مكان ما، ونشعل لو فوغ تاعي، ونأكد انه ما يطيبش كيما الخبز، ماهوش فوق ال200، ما لازمش تعدي 180 درجه. نشعلوا لو فوغ حتى يطيب من تحت، نشوفوه حمار، نشوفوا من هنا على الاحراف ولا تقريبا بني، نشعلوا من الفوق نخلوه يكمل الطياب تاعو. وهذه من الاشياء المهمه. ونأكد لكم انه لو سيغو تاعو طيبته من قبل، يعني لازم يكون بارد كليا، وهذا هو لو سيغو تاعو اللي عطيته لكم البارح. عفوا يعني راح نحط لكم الرابط باش تلقوه فاسيلمون. دركا نشعلوا لو فوغ على 180 درجه ونخلوه يسخن. هذا هو اللون اللي نرغبوا فيه، كي يعود اللون تاعها على الاحراف بالشكل هذا، ما بقالنا غير نشعلوا الفوغ من الفوق ونطيبوها من الفوق. هذا هو اللون اللي نتحسنوا عليه. هذه المرحله لا لازم نضيفوا فيها هذاك الشربات تاعنا. انا اللي نصفيه على اساس فيه الليمون، فيه شويه وباش كما نقولوا فيه، حطيت نصف الكميه كما تلاحظوا دوك يتشربها. والمطلوب منا ان نرجعوه للفرن وهو سخون، يعني الفور تاعي سخون، جاء فيه قلب اللوز تاعي كما تلاحظوا راهو يتشرب ما شاء الله، واللون تاعو ما عندي ما نقول لكم. نرجعوه للفور حتى يتشرب الكميه بكل، ونزيدو نضيفوا له كما تلاحظوا لهنايا تشرب هذاك السائل بكل او لو سيرو بكل. نزيد نضيف له ما تبقى. وشي انا ناكد لكم انكم تخافوش منه، لانه سميد ما شاء الله خشين، راح يتشرب كل شيء. ودوما نرجعوه في الفوغ من جهه ان نحموه على اساس الحاجه اللي فيها السكر نعرفوا يدور بها الحشرات، من الاحسن نخبوه في مكان يعني نحميوه ونخلوه حتى يتشرب كليا. وشي ناكد لكم باللي قلب اللوز ما نقصوش هو سخون، نخلوه يبرد يرتاح على الاقل 6 سوايع. اعتذر انا يعني مش راح نقدر نكمل الفيديو حتى ل6 سوايع، يعني رايحين نكتفوا لهنا نخلوه هذا يتشرب. نعت لكم طريقتي ان شاء الله في التزيين. في المرحله هذه نكمل نقصو بالطبق كما نقولوا سويفون، تبعوا الخط هذاك اللي رسمناه في المره الاولى. نخلوه نأكد ان نخلوه يرتاح، وهذا سر من اسرار نجاحه. وهي نقول لكم الحق الريحه تغري، ما تخليش الواحد يستنى حتى يرتاح. لهنا التزيين نقدروا نديروا بالطريقه هذه، نحطوا فوقه هكا يجي شكله حتى رائع، ولا نحطوا كعبات لوز اللي كانوا عندنا ديجا. انا المشكل ما حطيتوش في الاول كما قلت لكم، على اساس اللوز تاعي كان ديجا محمص، كون نحطو يتحرق. هنا عاده نستنوا حتى تشرب باش نديروا هاد اللمسه، لكن انا لازم عليا اني نكمل الفيديو. بدائيه في الفيديوهات يعني مازال ما عنديش لي تكنيك. هذا هو قلب اللوز تاعنا. نتمنى انكم تجربوه قبل رمضان باش تستفادوا منه ان شاء الله، وراح ان شاء الله تتبنوها كوصفه للشهر تاع رمضان. نقول لكم بالصحه ولهنا. لكن ما زلتوا ما اشتركتوش في قناتي، مرحبا بكم، ديروا تسجيل، دقوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله بدون تعب. هذه هي الوصفه تاع اليوم، ان شاء الله استفدتوا من الافكار واستفدتوا من الوصفه. يوم سعيد لكم ولي ان شاء الله. سلام.